نبي صلى الله عليك حول كزيم يا وداج صلى الله عليك ما رقون يا سيد الله عليك بسمو جمري بسمو نزلكو كاهدهم يمرن بسمو نتاتكو الحمد لله على خالق العالم يا بشرنا تنجي بليلا ما يدلم أني ما بركو سركن دايلي عين واللزي وداج رقون يا سيد صلى الله عليك صلاتنا سلام صلى الله عليك يا بزع عددو صلى الله عليك بودو نبينا صلى الله عليك تمولتو يوردو صلى الله عليك يا مخلوق ودرشوا